بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله. يا غفار يا قهار لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا ملك يا مالك لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا مؤمن يا عزيز لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله. يا خالق يا مصور لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا غفور يا شكور لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا سابق يا رازق لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله. يا شاهد يا شهيد لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا هادي يا وهاب لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا مذكور يا مشكور لا إله إلا الله العظيم الحليم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. اللهم أنت إن قطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك. يا ثقة من لا ثقة له لا ثقة لي غيرك اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله. يا غفار يا قهار لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا ملك يا مالك لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا مؤمن يا عزيز لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله. يا خالق يا مصور لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا غفور يا شكور لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا سابق يا رازق لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله. يا شاهد يا شهيد لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا هادي يا وهاب لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا مذكور يا مشكور لا إله إلا الله العظيم الحليم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير
فقير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. اللهم أنت إن قطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك. يا ثقة من لا ثقة له لا ثقة لي غيرك. اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار.